السلام عليكم، وياك مبرة الشاكري التكافل الاجتماعي. توقعت مبرة الشاكري يشتروا لك مجمدة؟ ايوه توقعت. انزين، شنو محتاج انت؟ تحب تتكلم، توصل كلامك للناس؟ محتاج الشاشه. شاشة. الشاشه وهاي. اي انزين، شنو تحب تقول للمتبرع اللي تبرع لك بالفريز مجمدة؟ حياك الله، هلا علينا، اهلا وسهلا.